سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير على خير ونلقاكم هاد la vidéo في احوال جديدة. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد. في هاد la vidéo غادي نشارك معكم الروتين ديالي من الصباح حتى العشية. وهنا البنات راه في اخر la vidéo جاو عندي الضياف على غفلة ال goûter، وشاركت معكم ال goûter اللي درت هكا بالزربه، ما معلوماش دغيا دغيا. المهم خديت باللي كاين البنات وصافي. هنا اول حاجة البنات كنديرها ملي كنفيق، يعني déjà كنكون جامعه البنات الدار بالليل هكا، غير كندوز l'aspirateur في الصباح ولا كنجفف وكنعطر الدار فقط، كنكون déjà جامعه. والكوزينه ضروري كتصبح هكا شوية مكرفصه. اول حاجة درتها هي دزت كنقي البوطه باش غادي نرد الغدا. نقيت البوطه، نقيت الكوزينة كاملة البنات كما كتشوفوا. انا بالنسبة للبوطه البنات كنستعمل ليها ال produit ديال كاليون، صراحة زوين وهو اللي كنستعمل ديما، ما كنستغناش عليه. صافي غادي نقي الكوزينة مزيانه البنات وغادي ندوز باش غادي نشارك معكم الغديوه اللي درت اليوم. الصراحة تشهيت هكا غير طويشين يكون خفيف بالبصله والجبانه، طاجين سوسي البنات على حقه وطريقه. صافي هنا راه كما كتشوفوا راني كنرتب الكوزينة ديالي، وهنايا راه رديتها البنات كتشعل وضربتها بواحد الجفيفه للدار كما كتشوفوا. صافي على هذا الشكل كما كتشوفوا راني ساليت الكوزينة، غادي ندوز باش غادي نجففها ان شاء الله. وغادي نشارك معكم البنات واحد سانيكروا كنستعملو، الصراحة غزال غزال وريحته غزاله البنات، غير جربوه. وبالنسبة للمعطر البنات اللي كنعطر به فوق ال potager بحال ما هكا، كنعطر البنات بهذا كاليون، جربوه ردوا عليا، كيخلي واحد الريحة في الكوزينة غزاله. وبالنسبة للبنات راه انا راه من عشاق العطور ومن عشاق البخور. كنحماق على شي حاجة البنات سميتها البخور او التعطير، كيعجبني واخا ما نجمعش داري، يعني داك الجميع وداك سميتو، ولكن كيعجبني انني من نوض من البيت هكا نعطر ولا حاشاكم هكا الطواليط، يعني كيعجبني البنات التعطير. كتدخلوا كتلقاو ريحه زوينة، واخا كتكونوا عيانين وما قادينش تجمعوا الدار كتشموا ريحه زوينة البنات فين ما مشيتو. وهنايا البنات بالنسبة لسانيكروا غادي نشارك معكم اوني الخضر، عرفتي غزاله البنات ريحته كتحمق. وهنا راني جفيت الكوزينة البنات وساليت، وغادي ندوز باش غادي ندير هكا الغديوه ديالي ان شاء الله. بالنسبة لسانيكروا هو هذا اللي غادي نشارك معكم، غزال غزال غير جربوه على حسابي، اكيد غادي يعجبكم ريحته غزاله. بالنسبة للغديوه البنات انا هنايا راه شرملت هكا اللحيمات ودرت غديوه اللي هي بسيطة هكا، شوية ديال الطويجين بالمزي والجبانه وشوية ديال الزبيب وال cerises والزيتون البنات زدتو في الاخر، وكيكون هذا هي الغديوه ديالي. بالنسبة اليوم ما عجنتش صراحة البنات ملي كيكون عندي هكا ال ménage كنفضل انني ما نعجنش. هنا درت الغدا ومشيت نجمع ال séjour. بالنسبة البنات هاد la vidéo ديال التنظيف ديال البوطه وهذا déjà كنت مصوره معكم، داكشي علاش كان باقي عندي الفيديوهات ديالو دخلته معكم. وانا déjà في هاد النهار راني دوزت البوطه، دوزت الكوزينة كاملة البنات ونقيتها. وهنا راني ساليت وجيت نعطر البنات الدار كما كتشوفوا. عرفتي هاد البخور هذا البنات راه غزال غزال، الا لقيتوه غير شريوه رخيص 25 درهم، ولكن ريحته فنه. ما كاينش اللي جا شمو عندي وما قالش لي عافاك جيبي لي واحد، صراحة ريحته فنه فنه. وهنا البنات عيطوا لي الضياف على غفلة وقالوا لي جايين عندك ال goûter، ودزت باش غادي نوجد هكا ال goûter buffet. صراحة يعني ما معلوماش، وعندي العشية تقريبا 3:30 هما غادي يجيو مع العصر. صافي قضيت غير باللي عندي، ما كلفتش على راسي بزاف، يعني هكا غير صاحبتي جاية عندي ال goûter. صافي هنايا درت وجدت داكشي اللي عندي البنات. هنا كان عندي هكا شوية المكسرات، هنا وجدت اتاي والحليب والعصير، وهنا وجدت ليدام اللي هما العسل، املو، فرماج، زيت الزيتون. المهم هنايا وجدت على 9. وبالنسبة هنا كانت بقات لي الحلوة ديال العيد حتى هي حطيتها، وكانوا عندي هكا مليويات، وكانوا عندي les tartelettes خاويين. علاش البنات كنقول لكم المجمد كينفع والله العظيم، كيجي عندكم شي واحد على غفلة كينفعكم، اللي حطيتوه واللي درتوه في المجمد كتلقاوه. وخصوصا انا كاينه في واحد البلاصة اللي بعيدة هكا على المخبزات، يعني الا ما كانش اللي غادي يتسخر ليا. ما غاديش نجيب شي حاجة على برا، داكشي علاش كنفضل انني ندير في المجمد صافي. وهنا وجات، وهنا البنات كانوا عندي حتى حريشات مالحين حتى هما جبدتهم باش نسخنهم، كيعجبني هكا ندير المالح والحلو وصافي. وهنا عمرت les tartelettes غير بال crème pâtissière وزينتهم تزيين خفيف كما كتشوفوا بشوية ديال الفواكه. داكشي اللي عندي البنات هو اللي قضيت به، ما كلفتش على راسي. المهم اننا نجلسوا ونجمعوا وهكا نعطي السيدة اللي جاية عندي الوقت الكافي انني نجلس معاها، ماشي تجي عندي نبقى داخله الكوزينة. وهذا انا صراحة من داك النوع اللي كيعجبني يجي عندي شي واحد ونجلسوا ونجمعوا على خاطرنا ونعطيه هو وقته، ماشي بقى داخل معايا هكا الكوزينة صافي البنات. وجاب الله واحد القضية اللي مهمة انني جمعت الدار وعطرت وهذا صافي، غير منين صونات ليا فقط دخلت للكوزينه ووجدت داكشي اللي عندي. جاب الله البنات كنت جامعه الدار ومطراها ومنقياها، يعني دغيا غير وجدت داكشي اللي غادي نوجد. هكا لبست بيجامتي على ما جات السيدة، ويعني هكا درت شوية بالحال على ما جات السيدة وجلست معاها هكا عطيتها وقت كما كتشوفوا. وهذا هو la vidéo ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم. ما تنساونيش من les likes ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة. الى فيديو جاي ان شاء الله، وشكرا على المتابعة.